L'équipe، السلام عليكم. الجديد 10 ايام اواخر شهر تاع رمضان، صحة فطوركم. جبنا armand blanc شابة شابة فيها deux couleurs، بسم الله. voilà واعرة خاوتي العزاز. L'équipe، هادي السومة 380 ألف. نبداو كيما يقولوا من الاخر، 380 فيها deux couleurs، les pointures من 39 43. واش كاين؟ Bon، عندنا هادي الارماني قعدتنا شويه، السومه راهي 350. واش فيها les couleurs؟ ما قعدوش فيها بزاف les couleurs، بالك هادي بالك noir بال doré. بلي خلاص قعدوا، خلاص. واش كاين تاني خوتنا؟ New Balance، عندنا بزاف ما ريكلامينا لكمش عليها. l'affaire صاتي عاود بيني تشو كيف شابه مليح في الرجل، شابه شابه. نعاودو نقولو New Balance، عندنا بزاف ما ريكلاميناش عليها، كان من quantité تاني ما شاء الله. كيما هادي les pointures كاع كاين. واش كاين؟ ميلانو كاع les pointures كاين. L'équipe، هادي مازال في ال promotion، قلنا لكم قبل رمضان برك مازال كملنا فيها ال promotion. هادي راهي تقول 280,000، زوج حبات 500 صفاي. هادي راهي تقول 280 حبات، جوج حبات 500. Les pointures كيف كيف 39 43. كيما هادي قعدت حبات، هادي قعدت حبات. l'Inter تاني قعدت فيها حبات. هاي خاوتنا الموفيد وتريكو راهو بقوة، ثلاثة حبات 250. مرحبا بكم، هذا ما فيهش livraison، كاين سلعة منهم ما شاء الله. تريكو راهو disponible بقوة، كاين ثلاثة 280، ثلاثة 250 وزوج حبات 250. بلا ما نطولو على خاوتنا، مرحبا بكم، الله يعطيكم الخير وصحة سحوركم.